أزول حبابي وحباباتي، معكم حبيبتكم دي اللي تحبكم قد الدنيا. اليوم حبيت نشارك معكم la maquillage معناها انك minimum تاع ماكياج تاعك لدرجة انك تباني ماكياج دايرة maquillage، mais انتي راكي غاشه شوية ودايره ماكياج. المهم هذا الفيديو داروه بزاف ناس من قبل، مانيش اول وحده نديره، mais راح نديرها لكم لانكم طلبتوه مني، وخاصة البنات اللي ما يحبوش بزاف ماكياج. المهم غادي ندير لكم ال zoom ونبدا. قبل ما نبدا نقول لكم اذا كنتي جديدة معنا وحبيتيني كانسانه وحبيتي les vidéos تاعي، يا ريت ديري اشتراك في القناة تاعي باش يوصلوك كاع les vidéos جدد اللي نديرهم. واذا كنتي من حباباتي وحبيتي الفيديو تاعي ما تنساش ديري like باش تشجعيني. وراح نبدا الفيديو، ندير لكم ال zoom راهو تشوفوا voilà كيما هكا. اذا كنتي تقري في جامعه ولا تكون عندك les bébés وخدامه، c'est sûr غادي يكونوا عندك les cernes، سما لازمنا نغطوا les cernes اللي عندنا. انا اليوم مانيش cernée بزاف، c'est pour ça غادي ندير غير شوية تاع concealer، ما غاديش نكثر بزاف. voilà راح نوريكم هذا الفيديو، ما راحش نقطع منه ولا راح نخصه، راح نخليه لكم كاع كيما هو. voilà راح ندير concealer. Voilà وراح ندير كاع في مناطق par exemple الا كان عندك حبه، اذا كان بلاصة يعني تعرفي روحك فيها ندير فيها شوية تاع concealer. Voilà وراح ندير طبطبة بيديا. واللي باقي في يديا غادي نمسحه هنايا العين تاعي كيما هكا. نزيد ندير لكم شوية تاع zoom. Voilà كيما هكا. شوف راني جبت من ال concealer، علاش؟ باش هاد المنطقة يعني نبين بلي عندي شوية خطوط، باش خاطرش البيض يخرج الصوالح يبينهم، ولا كحل يدرقهم. Voilà surtout انا des fois كي نكون مريضه ولا حكمني يعني فقر الدم، واش صرالي هاد المنطقة تبان يعني صفراء، وهذا بسبب المرض. Voilà كيما راكم تشوفوا راني درت ال concealer. واش راح ندير؟ راح نجيب البودغ كيما هادي تكون yellow banana. Voilà هادي هي، راح نثبت بها ال concealer تاعي، ونجيب pinceau داير كيما هكا نثبت به. Voilà هادي راهي من Flormar، وحبيتها بزاف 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 لانها vraiment حاجة مليحة، تقدري ديري بها contouring تاعك كيما تقدري ديري بها تبتي بها المكياج، تبتي بها concealer. شوفي هنايا مانيش دايرة concealer وهنا مانيش دايرة، بس غادي نضرب غير شوية وندير هنايا هكا وندير هنايا باش نضوي الوجه تاعي. Voilà دوكا راني كملت. Voilà دوكا راني كملت. اش غادي نروح؟ غادي نحكم هاد la couleur جاية شوية foncée، نخدم بها حواجب تاوعي ونتبع الشكل تاعها من الطبيعي. Voilà ما غاديش نكثر parce que dépigmentation تاعها vraiment عالية، يعني غير ندرك خطره زوج تخدم لي كاع حاجة. واو واش نحب ندير؟ نحب يعني الحاجب تاعي كيما هو نخليه ما نخرجش كاع فيه، نتبع نفس الشكل الطبيعي، نعمر غير الخوه اللي راه فيه، وثاني كنبينها بزاف لان شعري جاي تاعي blond ما يبانش غايب. Voilà ها la différence ما بين هذا الحاجب وهذا الحاجب، هذا راه vraiment باين غايب، ماشي كاع يبان الفرق بيناتهم parce que الشكل تاعه مانيش خاربه فيه، وانما غادي برك نبين فيه نوضح فيه اكثر. Voilà كيما هكا راني كملت مع الحواجب تاعي. Voilà اش غادي ندير دركا؟ راح ندير ماسكارا، ندير mascara désolée، راح ندير blush تاعي اللي هو كيما هكا. شوفوا هاد la couleur vraiment جاية claire، vraiment جاية كلير. هادي MAC. Voilà. فيها زوج، فيها هذا اللي جاي كيما هكا داير، جاي vraiment حاجة كلير، وفيها هذا foncé شوية ما غاديش نديره، غادي ندير clair باه ما يبانش بلي راني ندير بزاف ماكياج. على الخاطر كنت نحكي مع واحد من اللي يتبعوا القناة تاعي، parce que على بالكم باللي كاين بزاف اللي يتبعوها ولاد وبنات، وقال لي باللي زعما القوريات علاه ما يديروش ماكياج بزاف وطريطيطي وما عباليش، ما عبالكم بالعقل اللي يدور هاد الايامات. انا قلت لهم ماشي ما يديروش ماكياج، يديروا ماكياج بصح ماشي over. هذا النوع الماكياج اللي راني ندير فيه اليوم هو اللي يديروه هما، و déjà هما عندهم les produits ملاح، معناها مهما كثرت الماكياج تاعها ما غاديش يبان بلي vraiment راهي دايرة ماكياج. voilà راكم تشوفوا بلي هاد الحاجة vraiment ما يبانش بزاف. انا راني ندير ال blush تاعي كيما هكا، كاين اللي تبغي ديرة هنايا، كاين اللي تبغي ديرة هنا، كل واحد على حساب الوجه تاعك وكل واحد واش انتي تحبي تباني. لكن انا je préfère ندير له كيما هكا دركا. علاش؟ وندير شوية هكا ندور باش نمسح فيها غاية. علاش؟ باه نعطي يعني مدى للخد تاعي، هذه حاجة انا خيرها. voilà شفتوا كي درت مكياج يتبان هاد المنطقة. المهم voilà واش راح ندير، راح ندير ماسكارا تاعي. voilà هذه هي، هذه من Golden Rose. mascara ما غاديش نكثر، شوف ديري minimum قد ما تنجمي، قد ما تنجمي ديري minimum. voilà غير قد ما يبانو الشفار تاعك، يعني باش يولوا يبانو غار، ما تقعديش ديري طبقه فوق طبقه. او الريحة هي طلعت لي فوق راسي، قريب نوسخ روحي. شوف انني درت غير فوقها، الا بغيتي ديري فوقها وتحت هذيك حاجة ترجع لك. ني خايفة على بالك نوسخ روحي. راني نتعذب مع الماسكارا، عبالكم كشغل راني خايفة نوسخ روحي، مانيش مش باغي نكثر، في نفس الوقت مش باغي نكثر، باغي ندير minimum قد ما نجم. voilà راني كملت، راكم تشوفوا معايا. voilà راني كيما هكا. واش راح ندير دوكا؟ راح ندير lipstick تاعي. déjà راني دايرة شوية لكم تشوفوا راني دايرة شوية ال lipstick تاعي، parce que كنت قبيلتي انا ما كنتش في الدار واليوم العيد. déjà ما قلت لكمش اليوم العيد، mais هذا الفيديو غادي نحطه retard، ماشي نحطه في العيد، parce que déjà في العيد راني حاطه بزاف تاع les vidéos. شوفوا ال lipstick تاعي كي خيرته داير، la couleur تاعه vraiment تبان حاجة طبيعية، ما تبانش ماشي حمر فوشيا ولا كش حاجة مع بيه، حاجة vraiment naturelle. علاش ندير هكا؟ parce que راني باغي نقلل منها، مش باغي يبان بزاف. voilà هذا هو المكياج تاعي، راني كملت كيما هكا. voilà نتمنى يكون عجبكم. قارعه نقلع الزوم هذه. نتمنى يكون عجبكم المكياج، نتمنى يكون عجبكم المكياج تاع اليوم، حاجة vraiment خفيفة وعبالي بلي كاع تحبوها، وحبيت اني كندير لكم فيديو no makeup makeup. نقول لكم نحبكم، كانت معكم حبيبتكم دي هي اللي تحبكم قد الدنيا. please البنات ما تبخلوش عليا، بارطاجوا هاد البنات مع حبيباتكم مع صحاباتكم، بارطاجوا في الفيسبوك في تويتر في مع بالي شوين وماكم حابين تبارطاجوه. واو الريحة راه قوي بزاف اليوم. المهم نقول لكم نحبكم، كانت معكم حبيبتكم دي هي تحبكم قد الدنيا. و هاي المهم قولوا لي واش رايكم في المكياج هذا. voilà.